اليوم حسم أمر هذا القفطان، هو قفطان جزائري. ياك قليلة النفس. زي تقليدي لمدينة قسنطينة العريقة. صحيح. سجل باسم البلد القارة الجزائر، وأصبح في رصيد الجزائر قفطانين: الأرفطان أو قفطان الشدة التلمسانية وقفطان القاضي. قفطان القاضي الجزائري. مبروك للجزائر، والقفطان جزائري وسيبقى جزائري. اكيد القفطان الجزائري، ميرسي. Mais non, mais non. Mais c'est pas. Et c'est possible. Voilà. Moi, j'étais introduit à la culture française par les meilleurs professeurs. يعني اللي كان يلبس القنور والطربوش، هذا كان معروف بزاف في الجزائر العاصمة. ماذا هذا ماذا؟ يعني اللي كان يلبس القنور والطربوش، هذا كان معروف بزاف في الجزائر العاصمة. صحيح. A few moments later. Fas'ın Fes şehrinden çıkmadır. Minel kadim Fas'ta bu fes kullanılır. ولادي تاع جدودنا بكري، et bien sûr كان اللي كان يلبس العمامة، كان اللي كان يلبس القنور والطربوش، هذا كان معروف بزاف في الجزائر العاصمة. ياك السي العالي. في قسنطينة، في تلمسان، في بليدة. منين جات كلمة طربوش؟ هذا على بالي بلي كاع لقيتوها تاع الترك. والطربوش هذا كان معروف بزاف في الجزائر العاصمة، في قسنطينة، في تلمسان، في بليدة. وانا فوق. حتى تسمية أسود الأطلس محمد التي يتبناها المنتخب المغربي هي في الأصل، لو نعود للتاريخ للأصل، هي تسمية جزائرية. وانا فوق.